الله يسعد اوقاتكم يا احلى متابعين، شكرا كثير على الدعم اللي عم تقدموا لي اياه. اليوم حبيت اخبركم باليوتيوب فتحت لي ميزة جديدة يلي هي ميزة الانتساب اسمها. فهيدي الميزة هلا حبيت شارككم فيها حتى تشوفوا انتم كل شيء بالتفصيل معي. خلينا نشوف مع بعض. هلا بنفوت هون على القناة مستر شيف حمزة، فبيطلع عنا هون ميزة اسمها الانتساب، فبنكبس عليها. هاي الميزة فتحوا لي اياها جديد اليوتيوب. فهون عندكم كل فقرة وإلها مقابل، يعني هون في فقرة دعم القناة هي بتشمل كذا، وفي داعم الشيف حمزة في بتشمل كذا، وفي بطل داعم كمان بتشمل كذا. وهلا تعرفنا على ميزة الانتساب، فبتشكر كل حدا بحب يدعم هيدي القناة والمحتوى. الله يجزيكم الخير والله يبارك فيكم كلكم، وتحياتي للجميع والله يجزيكم كل خير.